هو ده الفطار المصري الأصيل اللي يستحق إن أنت تروح لنص الكرة الأرضية علشان تجربه. شوية فول بقى من عندهم جميلة جدا، والجمبري الشعبي بتاعنا اللي بنحبه. ففي رحلة البحث عن التراث واللقمة الحلوة جبت لكم المكان الجميل دوت، وخدت بقى شارع معز من أوله لآخره عشان أستمتع بالتراث الجميل بتاعنا. وهنا بقى يبقى وصلنا عند بوابة الغورية زي ما بقول عليها، أو مجموعة السلطان الغوري اللي هي عبارة عن مسجد ووكالة وقبة وسبيل وكتاب ومدرسة، وانشئت سنة 1504. هنخش من البوابة دي ونمشي فيها شوية لحد ما توصل هنا عند مسجد المؤيد، وده باب زويلة وده اللي اتعلق عليه رسل السلطان طمان باي. وانتوا بقى فاكرين القصه كلها. دخلنا يمين في شمال هنلاقي الشارع دوت، بعد كده هنخش من جنبيه يمين زي ما انتوا شايفين كده هتلاقوا الجامع الجميل دوت، ما تنسوش بقى تبص عليه. وخلصت الشارع ده بقى بص شمال هتلاقي العربيه في وشك تحديدا، انت كده وصلت وهتلاقي العربيه مكتوب عليها عروسه الميدان. والمكان هو زي ما انتوا شايفين اسمه اولاد الفيومي. واول حاجه حبيت ابتدي بيها واجيبها لكم واشوفها انا كمان البطاطس الجمبري وهو بيعملها كده، وكان شكلها يفتح النفس وهو بينزلها كده باللون الاصفر الذهبي الجميل. وفي الفتره الاخيره دي انتشرت البطاطس الجمبري وناس كتيره بقت تعملها، وشكلها جميل ويفتح النفس، وتحس فعلا ان هو بينزل جمبري كده مش بطاطس. وقلت الحق بقى اجيب شويه الفول وهما بيتحوقوا كده، وقلت اجيب الملح وهو بيتحط والشطه والكمون، وبعد كده نزل بالبصل والزيتون وشويه الزيت الحار وشويه الطحينه. والطحينه زي ما انتم شايفين خام، ونزل بقى بالليمون وقلب بقى الكلام الجميل ده كله. واديني بقى شويه زيت حار من في وش كده يا باشا. وبعد ما خلص الفول كان شكله حلو قوي ويفتح النفس، قلت له اديلي طبق وزود لي كده شويه زيت حار من الوش، وكان شكله جميل جدا. وحط لي شويه زيتون كمان من على الوش ودلع لي المسائل خالص. وهنا بقى هيجي دور الفول بالقوطه. والفول بالقوطه بصراحه من الحاجات اللي انا بحبها، بس مش على الفطار، ممكن على الغدا عشان بيبقى تقيله شويه مع التوم والكلام ده ما يمنعش ان انا اجيب لكم الشو الجميل دوت. وبصوا الشو انا حبيت اجيبه من اوله لاخره عشان كان شكله حلو بصراحه، وقلت هيعجبكم. وهنا بقى الراجل خلص يعتبر التسبيكه ونزل بالفول وشويه فول تسلم ايده. الجديد من عندنا عجه بالبيض بالبسطرمه، قلت له بصراحه انا اول مره اجربها، وقلب كده وكان شكلها حلو، وحط شويه الخضار من فوق وكان شكلها جميل. وقال الجديد منه برضو طعميه بالموتزاريلا وطعميه بالبسطرمه زي ما انت شايف، والجديد منه برضو طعميه بالكيري، بس انا شفتها حته جبنه نستون وشكلها حلو اصلا كده مبدئيا. وقال لي خش بقى على البيض المدحرج. والبيض المدحرج مميز عندنا ان هو بالسمنه البلدي. قلت اكدت عليه قلت له بالسمنه البلدي، قال لي والله بالسمنه البلدي. وانا استغربت ان حد اصلا لسه بيشتغل بالسمنه البلدي. قلت بعد كده قال لي نزلت بسمنه بلدي وتوم وبيض وحطهم لك على فول، وده فول اسكندراني. اخواتنا الاسكندرانيه ده فول اسكندراني ولا ايه؟ وبعد صبر ومجهود كبير جدا طول اليوم الرجاله داخله علينا بالفطار اللي يفتح النفس. ودي الطاوله بتاعتنا، واحنا يا جدعان كنا كتير. بسم الله ما شاء الله الله اكبر. ونبتدي جولتنا ببسم الله الرحمن الرحيم. ودوت البطاطس الجمبري وبعد كده شويه الفول. وقلت لنفسي يا اسلام لا تفكر ولا تحتار، ابدا بالفول اللي فيه الزيت الحار، وكان طعمه جميل جدا. وانا من عشاق الزيت الحار والفول اللي بالطحينه، دول اكتر اتنين بحبهم، وكان الزيت الحار عنده جميل. وبعد كده قلت بقى دوق الفول اللي بالطماطم اللي هو فول بالقوطه. انا بصراحه بحب الفول القوطه لو هاكله على الغداء او على العشاء، انا بحب كده. وكان بتنجال طعمه جميل، وده بيقول لي عليه بقى الفول اسكندراني. وانا اول مره بصراحه ادوق الفول بالطريقه ديت الاسكندراني. كل الاسكندريه يقولوا لنا ايه رايهم في الفول الاسكندراني، وانا عن نفسي لما بحب اكل فول بالبيض بحبه بالبيض المسلوق. خش بقى الجديد منه الطعميه بالجبنه الكيري، وكان طعمها كده حلو ومديها سنه دسامه. والطعميه بالبسطرمه مديها سنه حدوقه كده، وكان طعمها لذيذ جدا. وخش بقى على الطعميه بالجبنه الموتزاريلا. انا استغربت ان هي بتشد مع اني سبتها فتره، بس كانت بتشد وتعمل جبنه الموتزاريلا دي لذيذه، ودي ألذ طعميه فيهم. بعد كده بقى اخش على العجه اللي هي بالبيض والبسطرمه، وكان طعمها لذيذ جدا وحلو قوي وعجبتني اكتر من الطعميات. وخش بقى يا باشا على شويه البصل الجميل ده، تاكل البصل وتروح تنام على طول بعد الفطار. وشويه ميه السلطه عنده دي مميزه جدا وحراقه وتاكلك بصراحه، فما تستغناش عنها لما تروح هناك. وبطاطس الجمبري عندهم الخلطه بتاعته غريبه كده وطعمها لذيذ جدا وحلوه قوي قوي قوي. ما تنساش شويه الجرجير كده عشان يظبطوا الدنيا معاك. وطبعا انا مش هقدر انسى الجبنه القريش. وبعد كده خشيت بقى على البابا عشان انا بحب البابا قوي، كان مظبوط من عنده بالذات ان الطحينه عنده خام والبطاطس المهروسه. ودقت بقى الطماطم بالدقه وكان طعمها جميل، وقلت وليه لا ما احط بقى على الفول شويه دقه، وكان طعمها جميل جدا. وهنا بقى لقيت محمود ماسك البطاطس الجمبري وعمال ياكل فيها وقال لي موت. قلت له وريني كده، قلت له اه حلوه قوي. هنا بقى فكرت اتهور بس نسيت ان كل مره بتعور، قلت لا بلاش منها. قلت اخد قطمه فول احسن يا عم الحاج. وادوق في الاخر البيض المدحرج بالسمنه البلدي اللي عاملينه. كان طعم البيض المدحرج جميل جدا ولونه حلو وجميل. واللي كانت مفاجاه بالنسبه لي بطاطس الشيبسي عنده طعمها جميل قوي. ولما لقيت البطاطس الصوابع زعلانه قلت ادوقها، بس صوابع ولا جمبري؟ لا جمبري يا عم الحاج. وده كان الفيديو بتاعنا، ولسه بتتفرجوا على الفيديو لغايه دلوقتي حابب اقول لكم ان انا بحبكم في الله، وما تنساش اللايك.